كعادة حلقات السلسلة دي هنبدأ من نفس النقطة تقريبا. انت نفس الممثل المشهور ونفس الانسان اللي بيجيله سيناريوهات كتير قوي على الميل، والميل بتاعك معلق. ولكن خد بالك عشان المرة دي جالك ميل من محمد حفظي، ولكن المرة دي هو مش مؤلف، المرة دي هو منتج، والمخرج هنا هو عمرو سلامة. فيلم مثير للجدل، دور صعب، وفي نفس الوقت على قد ما هو مهم على قد هو يقدر يغير كتير قوي فيك انت كممثل قبل ما يغير في حاجات في الجمهور. باختصار شديد يبان لك من بره الفيلم ده هيجيب لك انتقادات وهجوم، ولكنه يعني حاجة مختلفة تماما. الهجوم هيكون من الفئة اللي بتخاف تفكر في الحاجة، وممكن تخاف من الفكرة من بعيد بدل ما تفكر وتناقشها، ودي في حد ذاتها الأفكار اللي بتناقشها الفيلم. أصلا الفيلم بيحكي عن شيخ ولكنه رقاص، شيخ جاكسون. فيلا بينا نبتدي مذاكرة دور الشيخ جاكسون. هو كان في حد سمعنا ولا ايه؟ لا ده احنا كنا بنفضفض مع بعض. يا جدعان هو حد يفهمنا غلط. احنا ما نقصدش اي حاجه والله. لا ده انت شكلك لا يا عم انت هتوديني في داهيه. ده كلام ابن عم حديد. يا عم انت صحيح ان فيلم شيخ جاكسون في الظاهر بيحكي زي ما قلت لك عن شيخ رقاص، لكنه في الواقع ولا بيحكي عن التدين ولا بيحكي عن الرقص ولا حتى قرب من الاتنين. الفيلم بيحكي عن الكبت، عن الحاجة اللي نفسك بتروح لها فبتعترضها، وفي نفس الوقت الفيلم بيحكي عن البحث عن الذات. انت مين يا ترى وعايز ايه؟ افكار ممكن تعرضها عشان هي بتخالف مبدأ عندك او صورة انت راسمها لنفسك في خيالك وبتحاول دايما تصدرها للناس، ولكن حجبك للفكرة دي أول سلاح أنت بتسلمه ليها عشان تسيطر عليك بيه. دايما الممنوع مرغوب يا صديقي، ودي مش الفكرة الوحيدة اللي تمت مناقشتها في الفيلم. الفيلم رغم وقته القصير ولكنه بيتناول أفكار كتير جدا في طياته وفي صفحاته، وبغض النظر عن اتفاقك مع الأفكار دي أو لأ، ولكنها بتجبرك إنك تسمعها وتحترم طريقة تناولها، وهنحاول نناقشها مع بعض ونحلل الشخصية أكتر وإحنا بنقرأ السيناريو. الفيلم عبارة عن دراسة نفسية لشخصية اللي هي بطلة القصة. الفيلم بيبدأ في جلسة ليك مع ثيرابيست هتستمر لأغلب أحداث الفيلم وهنحكي من خلالها أحداثه. في بداية الفيلم بيتخللها قطعات بتدينا خلفية عن حياة الشخصية الحالية، إمام مسجد وزوج صالح، حياة شبه مثالية أخلاقيا بالنسبة للمجتمع اللي احنا عايشين فيه. اللي يشوفها من بعيد يقول إن هي دي الشخصية الصالحة دائما، وهو ده الفخ يا صديقي القديم، إنها حياة أنت مش بتعيشها عشان هي حياتك اللي مش مريحاك، هي حياتك اللي انت نفسك تبقى فيها ولكنك بتأديها عشان ده اللي هيخليك مثالي في عيون الناس. في مشهدك وانت بتصلي انت بتبكي بكاء مستمر، ولكن احنا لازم نشوف ان بكائك ده مش نتاج تأثر او خشوع حقيقي، هو بس وظيفة بتأديها، حاجة انت بتعرف تعملها فبتستعرضها. واول جملة في السيناريو بتقولها الثيرابيست بتسألك ايه هي المشكلة، فبتقول لها انك ما بقتش قادر تبكي في الصلاة. انت ببساطة تعبت من العرض ومبقتش عندك طاقة او شغف تكمله، وجه الوقت اللي تقف فيه وتبص في المراية على الشخص اللي انت وصلت له، شخص رغم صورته المثالية اللي باينة للناس ولكنه مهزوز ومضطرب لأقصى درجة، لدرجة انه مش عارف يرد على سؤال بسيط جدا وهو اصلا مفتاح الفيلم بتاعنا: اسمك ايه؟ هو ما بقاش عارف هو مين، هو دودة ولا الشيخ ولا جاكسون. نقطة التحول الأولى في شخصيتك بتتكون لما بتعرف خبر موت مايكل جاكسون، مثلك الأعلى في حياة المراهقة، واللي نسيتها لأنه بيعارض كل أفكارك من وجهة نظرك ومبادئك دلوقتي. هو يعتبر عاصي وغير سوي، ولكن خبر موته بيخلق الصراع جواك بين المراهق الحزين على موت مثله الأعلى وإمام المسجد الناضج اللي المفروض ما يظهرش أي تأثر لخبر زي ده. ولكن خد بالك الصراع ده ما خلقهوش الخبر، الصراع ده موجود من بدري جواك زي ماتش، ولكنك قدرت تدفنه وتنتصر للشيخ من بدري قوي حتى من قبل ما الماتش يتلعب. الخبر ده مش بس سمح للصراع انه يطفو على السطح مرة تانية لما شحن المراهق بجاكسون، الخبر ده خلى المراهق جاكسون يعمل ريمونتادا جواك ويحاول يظهر وينتصر. ولكن عشان انا وانت والمعالجة النفسية نفهم الصراع ده اكتر لازم نفهم اطرافه كويس ونفهم حياتك زمان. فمنقلب صفحة كمان في السيناريو وبتسألك المعالجة السؤال اللي بيرجعنا لده، ولكن في صلب المشكلة اللي رحت لها عشانها، وهو
امتى أول مرة عيطت؟ عشان نكتشف طرف تالت أصلا في الصراع ده انهزم وانقتل من بدري قوي برضه على إيدك، وهو الطفل دودة. دودة طفل لأب قاسي هيقوم بدوره الرائع ماجد الكدواني، وأم حنونة وعطوفة هتقوم بدورها كضيفة درة. طفل لسه بيكتشف العالم، فبيشوف مايكل جاكسون ويعجب بيه، ولكنه لما بيسأل عنه أبوه بيوصفه بالمخنث. ومن هنا بنفهم معلومة عن شخصية الأب، إنه سطحي وقاسي وبيصدر الأحكام بناء على الشكل، على عكس الأم اللي بتقوله الحقيقة ببساطة وبدون تلوين، إنه أشهر مغني في زمنه، وإنه موهوب وناجح لأنه ببساطة قادر يكون نفسه ويعيش حياته هو حتى لو هو مش شبه حد. بنستشف ان علاقته بابوه عبارة عن رفض دائم، وهي دي اللي بتخلق جواه الجوع لفكرة انه يكون متقبل بعد فقدان امه وموتها. فما بيفضلش معاه غير ابوه الساخط اللي محسسه طول الوقت انه مرفوض، زي ما هو طول الوقت لازم يحسن من نفسه، على عكس امه اللي بتأكد له انه جميل ومش محتاج يغير اي حاجة في نفسه. فلما بتروح امه بيكون محتاج لحد تاني يبصله بنفس النظرة دي. هو مش محتاج حد يحبه، هو محتاج حد يعجب وينبهر بيه. فبيلاقي اللي ممكن يديله ده في شخصين، أولهم صديقته وزميلته في المدرسة، البنت المتمردة اللي بتحب الحياة وعايشاها، وتانيهم خاله المتدين اللي عايش عشان يعبد ربنا وبيحاول دايما يحتضنه بعد وفاة أمه. ودي بتكون خلفية وبوادر الصناعة اللي هيتخلق جواك، لأن كل شخص من الاتنين معجب بجزء فيك غير التاني، وده اللي هيخلق أول صراع جوه الشخصية. وهندرس جذور الطرفين والشخصيتين أكتر قدام، ولكن خلينا نكمل كلام عن شخصيتك الحالية بترتيب عمرو سلامة. دي كانت أول مرة عيط، أو أول نقطة تحول في تاريخ الشخصية، وهو فقدانه لإعجاب أمه بيه. في الوقت الحالي شخصية جاكسون بتصارع للظهور، لكنك بتجاهد لكبتها ومنعها مرة تانية من الظهور، لأن المجتمع اللي حواليك صور لك إنك لازم تكون على حقيقته مش حقيقتك انت عشان بس تعجب، وان دايما اللي عجبك واللي انت بتحبه هو غلط وحرام. فبيراودك دايما كوابيس ان النار ليك وجنبك، ومايكل جاكسون دايما هو معاك في النار، اقتناعا منك انك لازم تكره نفسك فيه. مش بس كفاية انك ما تتصرفش غلط او تبعد عن انك تسمعه او تشوفه، لا، انت لازم كمان تكرهه. لازم تجبر نفسك انك تصدق كدبة متأصلة فيك من زمان، وهي انك ما بتحبش مايكل جاكسون، وإلا هتتحشر معاه. ولكن زي ما قلنا صديقي، الممنوع مرغوب. جاكسون جواك مسيطر أكتر ما أنت متخيل. بطلت تعيط في الصلاة وبتتلخبط في الآيات، ودي مشكلة كبيرة. بتسألك المعالجة النفسية عن تاني مرة عيطت، تاني تحول في شخصيتك. فبنروح لطرف الصراع التاني وإزاي يتوجد. فبنرجع لذكريات مراهقتك اللي هيقوم بيها أحمد مالك، وإعجابك بشيرين زميلتك، البنت اللي بتحب تجرب وتعيش وتستمتع بالحياة. عشان كده في حصة الموسيقى بتطلب تجرب آلة تانية، وبترد عليها باستغراب إن كل مرة تطلب الطلب ده بعد ما بتكون بالفعل كويسة على آلة تانية بتعزف على البيانو والكل بينبهر بعزفها، والأهم والأخص بالتحديد أنت طبعا منبهر بيها جدا، موضوع بديهي. ولما بتسأل عن صاحب الأغنية اللي عزفتها بتجاوب وتقولك مايكل جاكسون، وعشان عجبتك فبتحاول تبهرها. بتحفظ أغاني مايكل جاكسون وتتعلم رقصاته عشان بس تلفت نظرها، وبتنجح فعلا وتبقى جاكسون، الشخصية الملفتة للنظر الجذابة اللي بتعرف ترقص وحافظة كل الأغاني ومتمردة وبتروح حفلات. ولكن في النهاية ده مش انت. بيرجع عمرو سلامة لشخصيتك ودورك في الوقت الحالي اللي انت هتأديهم، وتشوف بقى تقدم شخصية جاكسون عليك بجولة، وانتصارها في عدم راحتك في بيتك ورفضك انك تفضي فيه كراتين العفش، عدم قدرتك على الخشوع والبكاء في الصلاة اللي بتحاول ترجع لهم بطرق ساذجة تثبت انك بتبكي بس لاجل الدعاء والتأثر، ولكنه تأثر مش حقيقي. فمثلا بتشم بصل قبل الصلاة وتروح لدكتور عيون اللي بينصحك أصلا تروح لمعالج نفسي لأن موضوعك ما بقاش طبيعي. ولكن جاكسون بينتصر أكتر وأكتر، لدرجة إنك بتشوف مايكل جاكسون نفسه وفرقته بيرقصوا قدامك بدل المصلين، عشان عمرو سلامة في المشهد ده يأكد لنا أكتر وجهة نظره عنك، إنك بتدين شخصيتك وتعبدك، مش بتتقرب لربنا، وبتعمل ده مجرد نوع من أنواع الاستعراض. فعمرو سلامة خلق المشهد كله عبارة عن استعراض في الجامع، لأنك ببساطة انت في الجامع بتمثل، بتعمل استعراض، بتعمل شو، انت مش صادق في اللي بتعمله، ولكنك مرعوب في الفكرة دي ورافض تواجه نفسك، فبتضرب الشاب اللي بيتهيأ لك انه مايكل جاكسون. طب ليه ضربته؟
وليه رافضه قوي كده؟ مش هو جزء منك، جزء من شخصيتك؟ دي أجمل حاجة في شخصية الشيخ جاكسون. بيجاوب عمرو سلامة لما بيرجع ليك بعد ما بقيت جاكسون: بتتضرب من بودي جارد كان موجود في مكان شيرين بتحاول تخشه، فابوك بيجي وبيحاول ياخد لك حقك ويطلب منك تضربه، ولكنك بترفض، فبتكتشف ان ابوك بقى شايفك بنفس النظرة اللي بيبص بيها لمايكل جاكسون، مخنث، لانه برضه حكم من خلال شكلك. ولكن هل لانك رفضت تضرب البودي جارد كده تبقى انت ضعيف؟ مش شرط. ببساطة ده مش انت الشخص ده. ودي تاني مرة بكيت فيها، بكيت لفقدان نسختك القديمة واحترام أبوك ليك أكتر، وانتصار واكتمال شخصية جاكسون مع دفن دودة للأبد. بتنتهي جلستك النفسية بسؤال المعالجة اللي سابتك تسأله لنفسك المرة التانية: لو انت جواك قبر، ايه اللي مدفون فيه وميت وما بيتحركش؟ وايه اللي لسه عايش؟ هي عارفة الإجابة، ولكنها مستنياك تعترف بيها لنفسك بنفسك. صحيح دودة مات وما بيتحركش، ولكن جاكسون لسه عايش وبيحارب وبيحاول يرجع. بس جاكسون كان ليه وإزاي اتدفن أصلا؟ الشخصية معقدة جدا. يا ترى انت مين؟ إزاي الشيخ هو اللي ظاهر ولكن جاكسون هو اللي بيتكلم وبيفكر دايما؟ جاكسون اتدفن مع ظهور خالك بسبب تأثيره في حياتك وتأثرك بيه في محاولته لهدايتك لطريق التدين الصحيح، ولكن للأسف ما قدرش يديك الأمان الحقيقي. مش كل شخص بيتمتع بحاجة يقدر يوهبها لغيره. هو للأسف قدر يديك حاجتين تانيين. الأولى هي الخوف من العذاب اللي هيكون نتيجة لأي حاجة دنيوية حبتها أيا كانت، والحاجة التانية هي القدرة على كسب إعجاب الناس والخطابة. فبتنخدع وبتفتكر إنك كده صح، وإن الدين عبارة عن أداة من خلالها تنظم بيها سلوكياتك وقناعاتك وتصديقك لبعض الأشياء. ولكن هل أنت من جواك حابب الدين؟ ما تعرفش. فببساطة أنت ما زلت مهزوز. بنوصل لمشهد بيتلعب على خطين زمنيين بالتوازي كده: مشهد انحصار ودفن جاكسون زمان، ومشهد لعودته ومقاومته في الوقت الحالي. المشهدين مع شيرين المراهقة اللي سايبة نفسها للحياة وبتجرب وتعيش. فببساطة شيرين أصبحت شخصية سوية لما كبرت، لأنها عاشت فترة المراهقة الصح. هي جربت وعاشت وفكرت لحد ما بقت شخصية مكتملة وسوية. في مشهد المراهقة هي بتاخدهم لمكان لوحدهم في وقت انت فيه المفروض زيها، المفروض انك جاكسون وخلاص أصبحت متأكد انك جاكسون، ولكنك على العكس اتعلمت ترفض نفسك وتسخط عليها، رغم انك اصلا مش بالنضوج الكافي لانك تفهم نفسك دي. فبتحاول تبوسك لكنك بتخاف وتهرب وتكتشف انك مش جاكسون. شيرين دلوقتي اللي زي ما قلت لك جربت وعاشت وفهمت نفسها، بقت مزيكاتية جميلة وموهوبة وناضجة، راضية عن نفسها ومبسوطة بيها وكمان شيك. وانت اللي شايف نفسك شخصية كاريكاتيرية مدعية مستخبي ورا قناع انت اصلا مش مقتنع بيه، بيحاول يخرج من تحته جاكسون. وخلاص في نص الفيلم أنا كممثل والمشاهدين والمخرج وكل الناس بيظنوا إن خلاص واضح كده إن جاكسون هو اللي هيكسب الماتش. فبيخرج جاكسون للحظة في محاولة ساذجة منه إنه يبوس شيرين، لكن البوسة كان أوانها فات. البوسة دي كان مكانها في المراهقة، مش دلوقتي خالص. ومن هنا تحس إن كل حاجة بتتشتت. هو أنا مش جاكسون؟ هو أنتي مش شيرين اللي كانت عايشة حياة عشوائية؟ ببساطة لأ، كل زمان غير التاني. البوسة دي خلتك تشوف نفسك على حقيقتك. البوسة دي هي اللي خلتك مسخ، عشان المشهد ده يوريك المشكلة الحقيقية في الصراع اللي جواك، وهي مش حب الدنيا أو التدين، ولكنك أصلا مش قادر تقبل نفسك، سواء انت شيخ أو جاكسون المراهق أو جاكسون الناضج، الشيخ المراهق أو الشيخ الناضج. ولكن دول مش انت، دي الحقيقة. انت مش دودة ولا الشيخ ولا حتى جاكسون. في آخر الفيلم بنكتشف إن اسمك جميل قوي، اسمك خالد، اسمك الحقيقي اللي معرفناهوش إلا في آخر صفحة في السيناريو، وهو خليط من كل الشخصيات دي. كان ناقصه بس يفهم الحقيقة دي ويقبلها زي ما هي، يقبل الشيخ اللي خايف من ربنا وبيحبه فعلا من جواه بصدق، ويقبل جاكسون اللي بيحب الحياة والرقص، ويقبل حتى دودة الضعيف أبو قلب طيب. الحل إنك تبقى نفسك زي ما انت،
إنك تبقى الشيخ جاكسون، وشخصية على قد ما هي مركبة لكنها طبيعية جدا. يمكن الفيلم بسبب حدية المناقشة خلى الشخصية تبان غريبة ومريضة نفسيا، ولكن بص جواك، بص لنفسك، هتلاقي كل واحد فينا عبارة عن الشيخ جاكسون. نص بيحب الحياة وشهواتها ونفسه يعيشها ويسهر وما يفكرش وما يخططش للآخرة، ونص تاني من جواه فعلا إنسان مؤمن وبيحب ربنا. الدور تحدي، واللي مخليه صعب جدا هو كونه بيدور حوالين صراع داخلي بحت، جهادك مع نفسك للوصول للأفضل. الفيلم بيتكلم ببساطة عن جهادك مع نفسك للوصول لأفضل نسخة منك، مع الحذر وعدم وقوعك في إنك تضحك على نفسك وترسم لها صورة أنت شايفها الأحسن، ولكنها مش أنت محور الأحداث، ولازم نشوفها كلها فيك بدون وجود صراع خارجي تماما. أنت دايما بتتأثر باللي حواليك. دور صعب جدا زي ما قلت لك. وكالعادة نختم بسؤالنا الأخير والأهم في هذه السلسلة: هل أحمد الفيشاوي عمل الدور زي ما ذاكرناه، ولا عمله أحسن، ولا عمله أوحش؟ وبس كده.